وتقعد لينا وتصح لينا وتقعد لينا وتصح لينا. لو شلينا مالك لو شلينا كل شيء الله يخليه لينا. ربوات يزرقنا وقوعنا وليداتنا حامينا الله يخليه لينا ويخلي لي وليداته الله يجعل يشوف بعينينا. راه ملي جبناه في الحرب رحنا ليه ورحنا بيه والشعب كاع راه تفرح والشعب كاع داز الجبريات وكيبغيو تحليه كبير وصغير والحمد لله رب العالمين. دابا غادي نروح للفاتحه الله يشافيه يا رب يا امين. فاتحة سيدي يرد دعاء فاتحة سيدنا الله يشافيه الله يعافيه الله يشف ضراره اللهم أيدوا الخير وعين وعليه اللهم اصلح فيه وعلى يديه اللهم اصلح فينا ذوي العباد اللهم اصلح قبورنا اصلح وطنه وولي عهده وشاهده بأسرته يا رب يشافيه يا رب يعافيه يا رب سقامه يا رب طبك الدعاء الله ينصروا لينا والله يشافيهم اللي شنه ذبح فرحنا وسعدنا لحنايا لوليداتنا لجيراننا للعالم كامل يعني فرحنا بسيدنا سيدنا الله ينصروا لينا والله يخلي لينا تاج فوق روسنا والله يخلي لنا تاج فوق روسنا والله يلا ربي يطول لي العمر ويا ربي تحفظ الاسره العلويه كامله ونطلبوا الله لا يخطيه لينا ونطلبوا الله الله يطول لنا ليه العمر الله يطول لنا العمر ليه ونطلبوا الله ليه ليش يوقف فيه ما يضره ولا نشوفوا فينا ما يخلعنا عليه ان شاء الله بغينا نشوفوا عليه على الخير ونسمعوا عليه على الخير وما ملي ذبح رحنا فرحنا نحنا لوليداتنا ما عليكم حنا من عين حروده تنشكروا من تنشكروا الجمعيه اللي جابتنا وجمعتنا هنايا وجابتنا درنا الكسكسو وكلينا وشربنا وفرحانين ملي شي الناس سيدنا لاباس عليه وبصحيحته وتنشكروا جمعيات زناته نهضت زناته تنشكرها بزاف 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 وحنا فرحانين وسعدانين وتنفرحوا بالسلطه ديالنا الملك عاش الملك عاش الملك عاش الملك عاش السلطه العلويه الله إلى شهدنا محمد الله معاك شهد يزيد ابو صابون رئيس جمعيه نهضه الزنات عليها التنميه والتضامن بمنطقه اقليم المحمديه جهه الدار بيضاستا بمناسبه عيد الاضحى المبارك كما شفتوا حنا يعني كل المغاربه فرحانين وكانت واحد يعني واحد الفرحه كبيره خاصه بعد مشاهده صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله بنحر الاضحيه كل شيء كان فرحان الحمد لله كما كتشوفوا الساكنه هنا في منطقه عين حروده خاصه والمغرب عامه كلهم فرحانين هنا اليوم تجمعوا هاد النساء واللي قالنا باش اللي طلبوا منا باش حنا كجمعيه باش نتجمعوا ونديروا واحد وجبات الغداء ديال الكسكس ونقوموا بواحد الدعاء لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله قائد الامه والله ينصروا لنا وكل شيء كما كتشوفوا ان كل شيء كان فرحان اليوم والحمد لله حنا فرحانين وجينا اليوم نديروا له واحد الدعاء وبالشفاء ان شاء الله والحمد لله الله يطول في عمره والله يحفظ الأسرة العلوية ويحفظ الشعب المغربي وشكرا لصاحب الجلالة الملك محمد السادس دائما للتضامن ديالو مع المغاربة ومع الشعب ديالو مع الشعب المغربي ونتمنى ان شاء الله يكون بصحة جيدة دائما ان شاء الله وشكرا. شوفوا هنايا البقع وجينا نشوفوا هنايا الديور وجينا نشوفوا عاس سيدنا اللي عطانا البقعات وعطانا الاستفادة عاس سيدنا اللي خطيه لينا واللي خطينا السلطة والسلطة حاميانا وحامية لينا كتافنا لا من قيد لا من مقدم لا من كل شيء لا من رؤاسة لا من كل شيء كل شيء نقدونا من القوادس نقدونا من الخنز نقدونا من الطوبات من كل شيء وعاش سيدنا عاش سيدنا